يوميا اشبع حكي. ما انا ما احب الحكي، احب اشوف الافعال. عمي sugar daddy اصير من اصبعك هذا لاصبعك هذا. عمي ما اريدك تصير sugar daddy. شو اصير لها؟ sugar mommy. انت بعدك صغير، sugar daddy ليش؟ انا sugar daddy ولك 54 سنة يا صغير، sugar daddy مضبوط انا. لا لا، ما مبين عليك. والله وتلاف تلاف. وين تلاف؟ تلاف. والله تلاف، بس شعر. يوميا تشكر الداعم يا تلاف. بس الشعر ذاب عليه 60 ورقة. 60 مع اساس ما هذا الشعر موناليزا. ليش تباعي، والله 60 ورقة ذاب عليه. والليزر صارف عليه 8 ورقات. ليش؟ عندك؟ ماكو. خاف شيره وشيلها عليش. واي كل يومين مثل كنت تلسن. لا، انا ما عندي. sugar daddy فدوى لعينك صدام.